بدق الباب. وصال، في حدا بحبني مش عم بيصرحني. خدوا ردوا ردوا بعده بعده. مين بقول لها؟ فارس. رح نموت. أنا وجواد قررنا نوهب أعضائنا. بتشبه غلطتك بغلطتي؟ ليه وجهك أصفر هيك؟ أخذت أدويتك؟ ناطرتك. أنا في خبرك شو بدك إذا بدك. ما فهمت عليك. طيب please قلي. وين تركتيني وحدي وفليتي؟ please. رح قلك الليلة. بالقلب يوميا خلال شهر رمضان المبارك بعد الأخبار على LBCI.